بس بتدفع فلوس اكتر. فهو يعني ايه، هتلاقيها ايه، سبوبه دايره، مش مهم عشان ما نتحبسش. بس ده اول حاجه. بمزود خدمه الانترنت دي سهله، دي الشركه اللي بتقدر تديك الاكسس على النت. احنا زي ما قلنا قبل كده ايه، يعني الاكسس على النت ده مش شيء مادي. يعني ما ينفعش تروح لحد تقول له انا عايز 3 جيجا نت والنبي حبهم لي في شنطه وامشي. نفس الافيهات اللي بتترمي من الخلايجه والناس اللي عارفين ان احنا لما بيعرفوا ان احنا بنشتري النت بالمساحه، يعني بيقعدوا يتريقوا لك يا عم ده المصريين بينزلوا عند العطار يقولوا له هات شكاره نت وكده. النت ده مش شيء مادي، هو اصلا كل اللي بتعمله لك الشركه بتاعه الانترنت اللي اذا كانت بقى اورنج فودافون وي اتصالات او ايا كان، هي بس بتديك اكسس. طب وليه مديهولك ليميتد؟ دي نظام الدوله مش نظام الشركه ذات نفسها، او هو مستفيد منه الشركات، بس هو النظام هو بس بيحاول يحدد من استخدامك. هو عايزك تستخدم اقل عشان ما تضغطش جامد على الايه، على البنيه التحتيه للدوله. بالاخص انت لو فكرت فيها يعني هتلاقي ان ده اي كلام، علشان انت بتدفع نت مرتين في الشهر، فانت برضه بتعمل كانه انليميتد بس بتدفع فلوس اكتر. فهو يعني ايه، هتلاقيها ايه، سبوبه دايره، مش مهم عشان ما نتحبسش. بس